بسم الله الرحمن الرحيم. وقل ربي زدني علما ما دمت حيا وقبل أن أكون نسيا منسيا إنك كنت بي حفيا. معشر المشاهدين الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ستعلمون مني إن شاء الله ما علمته من الله، وستسمعون مني ما لا أذن سمعت ولا خطر على بال إنس أو جن أو ملاك. يقول الشاعر: إني وإن كنت الأخير زمانه لآت بما لم تأتي به الأوائل. وفيما يلي عنوان المحاضرة: التعريف بالوجود والخلق والروح والجسد وأمواج الحياة. الوجود يساوي الزمان زائد المكان، أي أن الزمان والمكان هما لي كومبوزونت ديال الوجود على الإنسان. الخلق يساوي الروح زائد الجسد، أي أن الروح والجسد هما لي كومبوزونت ديال الخلق على الإنسان. الروح تساوي النفس زائد العقل، أي أن النفس والعقل هما لي كومبوزونت ديال الروح على الإنسان. الجسد يساوي الذات زائد الدماغ، أي أن الذات والدماغ هما لي كومبوزونت ديال الجسد على الإنسان. أمواج الحياة تساوي أمواج ألفا زائد أمواج بيتا، أي أمواج ألفا وأمواج بيتا هما لي كومبوزونت ديال الحياة على الإنسان. وقد خلق الله الإنسان ليحيا ويعيش في كون الفطون خلال الحياة الدنيا، وليحيا ويعيش كذلك في كون الله خلال الحياة الآخرة. وعندما خلق الله الإنسان جعل له 5 معادلات ميتافيزيقية ليخضع لها خلال حياته وخلال موته وخلال بعثه وخلال خلوده. وتلكم المعادلات هي كالتالي: أولا معادلة اليقظة، وتتكون من النفس زائد أمواج ألفا زائد الزمان زائد الذات. هذه لا بارتي ريال ديالها، هي تنقسم إلى قسمين، إلى قسيمتين: قسيمة واقعية وقسيمة خيالية. القسيمة الواقعية هي النفس زائد أمواج ألفا زائد الزمان زائد الذات. والقسيمة الخيالية هي زائد إيم اللي هو ليماجينير مضروب في العقل زائد أمواج بيتا زائد المكان زائد الدماغ. وبهذه المعادلة يستيقظ الإنسان فيحيا ويعيش في عالم الواقع، ويبقى مستيقظا إلى أن ينام. المعادلة الثانية هي معادلة النوم، وهي تتكون كذلك من إن بارتي ريال اللي هي قسيمة واقعية، أي إن بارتي إيماجينير اللي هي قسيمة خيالية. القسيمة الواقعية تساوي النفس زائد أمواج ألفا زائد الزمان زائد الذات. والقسيمة الخيالية هي ناقص إم مضروبة في العقل مضروبة زائد أمواج ألفا زائد المكان زائد الدماغ. وبهذه المعادلة يحيا الإنسان، وبهذه المعادلة ينام الإنسان فيحيا ويعيش في عالم الخيال ويبقى نائما إلى أن يستيقظ. ثالثا معادلة الموت. ومعادلة الموت تتكون من إن بارتي ريال اللي هي القسيمة الواقعية، أي إن بارتي إيماجينير اللي هي القسيمة الخيالية. تتكون هذه المعادلة، أي معادلة الموت، تتكون من أمواج ألفا بلوز أو موان إم أمواج بيتا. وبهذه المعادلة تخرج الروح من الجسد فيموت الإنسان. وبعد الموت الذي يمحي الزمان والمكان، لأن الموت
هو الذي يمحي الزمان والمكان. بعد هذا الموت تستقر الروح في البرزخ، ويستقر الإنسان في القبر، أي جسده يستقر في القبر. وتمئذ يفنى الجسد فيرجع الإنسان ترابا كما كان من قبل، وبذلك يفنى ويزول من الوجود فيصبح نسيا منسيا خلال الحياة الدنيا. وخلال الموت تفتح لهذا الميت قوة في قبره، ومن ثم أي من القبر، وبواسطة تلكم القوة يرى الميت روض من رياض الجنة أو حفرة من حفر جهنم يراهما بالعين اليقين، ويراهما رأي العين. وتمئذ في قبره يحيا ويعيش في النعيم أو في الجحيم، لقوله تعالى في كتابه العزيز: بسم الله الرحمن الرحيم: ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله مولانا العظيم. وللإشارة فإن الميت يحيا في قبره ويعيش خلال موته في روض من رياض الجنة أو في حفرة من حفر جهنم، وذلك بواسطة أمواج ألفا وأمواج بيتا التي تبقى مع الميت لتمده بالحياة. أي عندما يموت الميت كل شيء يغادره، تغادره النفس ويغادره العقل ويغادره الزمان ويغادره المكان وتغادره الذات ويغادره الدماغ. فمن يبقى معه في قبره؟ تبقى معه أمواج الحياة اللي هي أمواج ألفا وأمواج بيتا. لماذا تبقى معه هذه الأمواج، أمواج الحياة، أمواج ألفا وأمواج بيتا؟ لتمده بالحياة داخل قبره. هما اللي تيبقاو الأمواج ألفا وأمواج بيتا، هما اللي تيبقاو مع الميت. النفس بلا كومبوزون ديالها اللي الروح بلا كومبوزون ديالها اللي هي النفس مع العقل كيغادروا الجسد عند الموت الى البرزخ، تستقر هي ولي كومبوزون ديالها بجوج، النفس والعقل. الموت كيمحي الزمان ديالو والمكان ديالو، اذا النفس والعقل مشاو للبرزخ، والموت محات الزمان والمكان، اي الوجود ديالو ما بقاش، والجسد ديالو تدفن في القبر ولا تراب، الدماغ مشى والجسد مشى ولا كلشي تراب. شكون اللي تتبقى مع الميت في القبر؟ تتبقى معاه امواج الفا من المعادله كامله، تتبقى معاه امواج الفا وامواج بيتا، هما اللي تيبقاو، هما لي زيتور اليمون ديال المعادله كلهم تيمشيو. النفس الروح تدي النفس ديالها والعقل ديالها تديهم للبرزخ، تيمشيو معاها مصحوبين مع لي كومبوزون ديالها تيمشيو معاها. الخلق اللي هو الروح زائد الجسد، الروح تتمشي، راه قلنا تتمشي، الجسد تا هو بالذات ديالو ولي كومبوزون ديالو تيمشي تيولي تراب. اش اللي تيبقى مع الميت في البرزخ؟ تيبقى معاه امواج الفا وامواج بيتا هي اللي تتمد بالحياه داخل قبره، تمده بالحياه داخل قبره والى ان يخرج منه حيا باذن ربه. اذا خلال الموت كامله تتبقى مع امواج الفا وامواج بيضاء تتمد بالحياه، سواء كان في روض من رياض الجنه او حفره من حفر جهنم. داك اللي غادي تكون المعادله ديالو هي امواج الفا زائد امواج بيضاء زائد امواج بيضاء، هذاك غادي يكون في الجنه، هذاك غادي يكون عايش في روض من رياض الجنه، لان ديك الاشاره ديال بليس هي اللي تتجعلوه باش يعيش في روض من رياض الجنه. اي ميت كانت بقات معاه في القبر ديالو امواج الفا زائد
مضروبه في امواج بيضاء، هذاك في روض من رياض الجنه. اللي عنده علامات اشارات زائد هذاك عايش في القبر ديالو في روض من رياض الجنه. واللي عنده في القبر ديالو امواج الفا ناقص ام مضروبه في امواج بيضاء، هذاك تيعيش في حفره من حفر جهنم. اللي عنده بلس ام تيعيش في روض من رياض الجنه، واللي عنده موا ام تيعيش في حفره من حفر جهنم، ويبقى تمئذ الى ان يخرج من قبره حيا باذن ربه، وهو الذي يخرجه ويبعثه غداة يوم الخروج واللقاء الذي يأتي بعد يوم الفناء. إذا قلنا بأن أمواج ألفا وأمواج بيتا هي التي تبقى مع الميت في قبره. لماذا؟ لتمده بالحياة داخل قبره، وإلى أن يخرج منه حيا بإذن ربه، وهو الذي يخرجه ويبعثه صحبة روحه وجسده، وذلك غداة يوم الخروج، أي الخروج من القبور واللقاء. وهذا اليوم هو الذي يتبع ويأتي بعد يوم الفناء. ندوزو دابا المعادلة الرابعة. المعادلة الرابعة تسمى معادلة البعث. وهذه المعادلة هي تتكون من ان بارتي ريال اللي هي قسيمة حقيقية، وان بارتي ايماجيري اللي هي قسيمة خيالية. إذا معادلة البعث تساوي النفس زائد أمواج ألفا زائد الزمان زائد الذات. بلوز او موان، هي فيها بلوز او موان إم مضروبة في العقل، مضروبة في أمواج بيضاء زائد أمواج بيضاء زائد المكان زائد الدماغ. إذا هنا هذا الانسان هذا بلي غادي يتبعث بواحد الكواسيون اللي هي راه هما نوعان ديال الميتين اللي غادي يتبعثوا، نوعان ديال المبعوثين. كاين مبعوث عنده اشاره زائد، وكاين مبعوث عنده اشاره ناقص. بحال في القبر اللي كاين عنده اشاره زائد راه تيعيش في روض من رياض الجنه. اللي عنده بلس ام راه تيعيش في روض من رياض الجنه، واللي عنده موا ام راه تيعيش في حفره من حفر جهنم. هذا خلال القبر. وكلهم تتبقى معاهم، اش اللي تتبقى معاهم الا امواج الفا وامواج بيضاء، هما اللي تيبقاو معاهم وتيمدوهم بالحياه خلال موتهم في القبر وخلال مكوثهم في القبر الى ان يخرجوا. وكل واحد تخرج مع ليكواسيون ديالو. وبلي تيجي يوم البعث فاش غادي يتبعث هذاك الميت، اللي سواء اللي كان في روض من رياض الجنه خلال الموت، وسواء اللي كان في حفره من حفر الجنه خلال الموت، من حفر جهنم خلال الموت، اللي عنده بليس تيتبعث فوق الصراط المستقيم. حنا غادي نجيو ليها دابا. واللي عنده مواه تيتبعث تحت الصراط المستقيم. هذاك اللي تيتبعث فوق الصراط المستقيم تيتبعث الرجلين لتحت والراس لفوق، واورينتي للجنه ان شاء الله الرحمن الرحيم. وهذاك اللي تيتبعث الرجلين لفوق والراس لتحت مكبا على وجهه اورينتي لجهنم في الاسفل، والاخر غادي يمشي لاعلى عليين. اذا نرجعوا لمعادلات البعث ونشرحوها بتفصيل. رابعا معادله البعث وتساوي كذلك النفس. هي رجعت النفس بعد ما غادرت في الموت، غادرت الانسان، زائد امواج الفا كانت هذيك بقات معاه في الحياه ومعاه في القبر ومعاه حتى في البعث ومعاه حتى في الخلود. هذوك دايما تيبقاو. ها هي هنا باللي تبعت رجعت ليه النفس في المعادله. ها المعادله رجعت فيها النفس زائد امواج الفا كانت وبقات، كانت في الحياه وفي القبر وفي البعث، وهذه تكون حتى في الخلود. ها هي هذيك خلاص باقا، هذيك باقا ما تتغادرش في الميت. زائد اش اللي تزادت عليه هو هذه المعادله تزادت عليها النفس، زائد امواج الفا اللي كانت، زائد الزمان اللي كانت محات الموت. الزمان وهو يوم البعث، ها هو جا الزمان وهو يوم البعث، زائد الذات هو الكور ديالو، الجسد ديالو عقب من التراب خلق الله سبحانه وتعالى، اعاد الله، وهو الذي يبدا الخلق ثم يعيده وعدا عليه انه كان من الفاعلين، وعدا عليه حقا، وهو الذي يبدا الخلق ثم يعيده كما بداناكم اول مره نعيدكم بل زعمتم ان لن نجعل لكم موعدا. ها هي ليكواسيون كملت. شنو هي ليكواسيون ديال المعادله ديالتنا؟ عاد تنقسم الى قسمين. معادله البعث تساوي النفس زائد امواج الفا زائد الزمان زائد الذات. بلوز او موان غادي نمشيو حنا بلوس ام مضروبه في العقل زائد امواج بيضاء
ها العقل رجع، امواج بيضاء كانت بقات، زائد امواج بيضاء، زائد المكان اللي هو مكان البعث، زائد الدماغ هو رجعت قبل. هذا اللي عنده زائد ام مضروبه في العقل، هذاك غادي يتبعث غدا يوم القيامه، غادي يتبعث فوق الصراط، فوق الصراط الرجلين لتحت والراس لفوق، اورينتي للجنه ان شاء الله الرحمن الرحيم. وهذاك اللي عنده موائم اللي كانت عنده في القبر، هذاك اللي كانت عنده في القبر بلوس ام، وفي البعث ولات تطبق عليه هذيك بلوس ام في القبر، ديك بلوس ام في القبر راه تيعيش في روضه من رياض الجنه، وبلوس ام في البعث راه تيعيش فوق الصراط وتيبقى واقفا على قدميه الى ان ينتهي يوم الصراط ويوم القيامه اللي المقدار ديالو 50,000 سنه. وذاك اللي عنده مواه في القبر وعاش كان عايش في القبر خلال الموت في حفره من حفر جهنم، حتى في الصراط غادي تخرج ليه ديك الام موائم، وغادي يعيش تحت الصراط الرجلين الفوق والراس لتحت. هذاك هو اللي قال فيهم الله سبحانه وتعالى: افمن يمشي سويا على صراط مستقيم ام من يمشي مكبا على وجهه هذاك تا هو الرجلين الفوق تحت الصراط والراس لتحت، هذاك اورينتي جهنم اسفل سافلين. والاخر اللي هذاك مريح مع راسه، كان مريح في القبر دقاش عنده بلوس ام، ومريح فوق الصراط عنده بلوس ام، تتبقى ديك ليكواسيون هي الاشاره تتبقى هي لا المول هذاك ولا المول هذاك. اذا عيدك اللي كاين عايش في حفره من حفار جهنم راه تيبعثوا الله سبحانه وتعالى تحت الصراط، رجليه لتحت رجليه الفوق والراس مكبا على وجهه اورينتي معول على قبره. علاقاش فين تيشدوا الناس الاموات النتائج؟ تيشدوهم في القبر، بلي تيموت بلي تتولي عنده بلوس راه فرحات مع راسو، راه عايش في روض من رياض الجنه، وبلي تتولي عنده مواه راه في حفره من حفر جهنم. وهذه المعادله لا يعلمها الا الله سبحانه وتعالى، هو اللي عالمها، هو اللي عارفها، وعارف الانسان وقتاش تتسجل عنده معادله اليقظه، وقتاش تسجل عنده معادله النوم، وقتاش تيخضع لمعادله الموت، وقتاش تيخضع لمعادله البعث، وقتاش يخضع الا وحده اللي تيطلع عليها عبد من عباده وهو الملك عزرائيل. نهار تيخضع الانسان المعادله الموت تيقول لي سير عند الحجوجي ديريكت، فين مشات وعين سير عند الحجوجي قبط الروح ديالو صلات عند بيراد عنده معادله كي تمشي عند الحجوجي، سير عند الحجوجي، سير عند الهام، سير عند زكريا، سير عند كاع العالم كامل. تمنيت سرعه فوق وسرعه الضوء، سرعه البراق. هنا بغيتي تيجي عند الحجوجي صافي تيقبط الروح ديالو تتخرج. الحجوجي في القبر يطلب زهره على العمل ديالو، واش كان عامل، الا كان عامل مع ربي سيدي ربي سبحانه وتعالى ويحبو تيحب الله وتيحب تيدير، غادي تسجل عنده بلوس ام امواج الفا زائد ام امواج بيضاء، فرحات، وغادي يعيش في روض من رياض الجنه، وغادي يتبع الثاني فوق الصراط وغادي يمشي للجنه. ولا كانت عند الحجوجي كان ما مزيانش مع الله وما ديرش مع الله، غادي تسجل عنده في القبر امواج الفا ناقص ام امواج بيضاء، غادي يعيش في حفره من حفر جهنم لا قدر الله، وغادي يتبع تحت الصراط وجهه مكبا على وجهه، وغادي يمشي اسفل سافلين لجهنم خالدين فيها. دابا انا تنوضح تنعطي المثال من نفسي، تنوضح على نفسي، انا ما بغيت نقول لشي واحد ولا شي، انا تنعطي المثال من نفسي. كنت مزيان مع سيدي ربي، راه في القبر غادي تجي عندي بلوس ام امواج بيضاء، غادي نعيش في روضه من رياض الجنه. كنت خاسر معاه، راه غادي يجي عندي موائم، ونهار تجيني موت على الموت راه غادي يرسل لي عزرين ديريكت فين مشات عين صافي يقول لي سير. والقبر تيخلي معايا امواج الفا وامواج بيضاء، وتهلاو في امواج الفا وتمرلو باش غادي تهلاو فيها بالعمل الصالح، باش تكون عندكم كيما تمشي دوزي عند شي طبيب تيقول لك بوزيتيف ولا تيقول لك نيجاتيف. ايوا بوزيتيف راه هي مزيان ونيجاتيف راه هي ما مزيانش. ايوا خدموا على العمل الصالح ووجدوا القبور ديالكم، راه النفس تمشي والعقل تيمشي والروح تمشي، راه اللي تيبقاو معاك هي امواج الفا وامواج بيضاء تيسخرهم لك الله باش تتمدك في الحياه، باش تحيا في هذاك روض من رياض الجنه ولا في حفره من حفر جهنم. نرجعوا للمعادله الرابعه اللي هي معادله البعث، وحنا تكلمنا عليها بإسهاب. اذا الانسان في خلال الحياه غادي نلخصوا هنا، خلال الحياه تعيش اليقظه وتعيش النوم. معادله اليقظه راكم عارفينها، ومعادله النوم بلي تنكون انا مستيقظ. انا اشنو هي المعادله اللي خاضع عليها بلي تنكون مستيقظ بحال هكا دروك بلي تنلقي في المحاضره انا خاضع المعادلات اليقظه. كيفاش هذه المعادله اليقظه خاضع عليها؟ هي امواج الفا، هي النفس زائد امواج الفا زائد الزمان زائد الذات زائد ام مضروبه في العقل زائد امواج بيضاء زائد المكان زائد الدماغ. انا دروك عندي بلوس ام، انا دروك مستيقظ وتلقي في المحاضره. انا علاش؟ لانني خاضع المعادلات اليقظه.
اللي هي بلوس ام. اون فوا تيتغير هذاك زائد تيولي ناقص، تندير عاد بلي تيولي زائد اللي كاين في المعادله ديال اليقظه وتيولي ناقص، اش تندير؟ انا متابعين، انا وليت تنحلم، انا وليت في عالم الخيال، انا تنحلم في الارواح، تنشوف مننا، طالع في طوموبيل، طالع في طياره، غادي للبحر، غادي اون فوا ثاني تيولي مواه، تيولي بلوس، تنستيقظ في رمشة عين، تندخل عند معدل اليقظه. شو هذه الحكمه الربانيه؟ كاين اشاره بلوس، بلي تكون بلوس ام، رانا عايش في اليقظه، مستيقظ، عايش في عالم المحسوسات، عالم الماديات، عالم كلشي، تنمشي تنجري تمشي تندير باللي تتولي هذيك بلوس تتغير المواه، تمني تصير مشات عين تدوز بيا نعس، وتتشوف واحد الحركه في العينين اللي تيكونوا مفتوحين، راه عندك بلوس ام. انا دوك عندي عينين مفتوحين، رانا في بلوس ام، وباللي تنعس هاد العينين تيتسدوا تيوليو مواه، هادي مواه وهادي مواه، صافي راه دخلت معادلات النوم، صافي نعس مع راسي. وبلي تتولي ثاني هذيك مواه بلوس، تيولي بلوس في عينيه، تتفتح عينيه تنولي في عالم اليقظه. وبلي تندخل القبر ثانيه دائما تابعني بلوس تابعني مواه، هذيك الساعه تتخير بالعمل ديالك، واش تشد بلوس ولا تشد مواه، راك تعرف. الا كنتي تصوم وكنتي تصدق وكنتي ترحم وكنتي مزيان مع سيدي ربي، راه غادي يبقاو معاك غير امواج الفا وامواج بيضاء. الروح غادي تمشي هي ولي كومبوزون ديالها، غتقول لهم يلاه والبرزخ، خليه بوحدو يدبر راسو معاه تماك. الموت غادي تمحي لك ذاك الزمان والمكان ديالك، العمر ديالك غادي تمحى، غادي تبقى كاع يعني الذات ديالك والجسد ديالك غادي يرجعوا تراب. شكون اللي غادي تبقى معاك؟ غادي تبقى معاك غير امواج الفا وامواج بيضاء، هما اللي غادي يبقاو معاك ويمدوك في الحياه في القبر ديالك. الا كانت امواج الفا زائد ام امواج بيضاء، راك في روض من رياض الجنه. والا كانت امواج الفا ناقص ام امواج بيضاء، راك في حفره من حفار جهنم الى يوم يبعثون. جاي ومن بعد الثانيه، ها حنا غادي نجيبو غادي نهضروا عليه كما. رابعا، معادله البعث تساوي النفس زائد امواج الفا زائد الزمان زائد الذات، بلوز او موان، دائما بلوز او موان زائد او ناقص ام مضروبه في العقل زائد امواج بيضاء زائد المكان زائد الدماغ. ها هما هنا في معادله البعث كلهم رجعوا. ومعادله الموت تتبقى غير امواج الفا وامواج بيضاء هما اللي تيبقاو. النفس تمشي، العقل تيمشي، الزمان تيمشي، المكان تيمشي، الذات تمشي، الدماغ تيمشي. ها هما في معادله، وراه كانوا في معادله اليقظه كانوا كاملين مجموعين، وفي معادله النوم تيكونوا ثانيه كاملين مجموعين، ما تيفارقوكش بربعه. في الموت هي فين تيمشيو، تيخليوك بوحدك دبر الراس، تيخليو معاك ديك امواج الفا وامواج بيضاء خير من الله سبحانه وتعالى، مخليهم لك باش تشوف انت من خلال هذيك امواج الفا وامواج بيضاء، وتفتح لك قوه في القبر ديالك. اما تتشوف فيها روض من رياض الجنه بعين اليقين، واما تتشوف حفره من حفر الجنه. اذا كانت عندك فلوس راك غادي تعيش في روض من رياض الجنه في القبر، وتتقول لربي سبحانه وتعالى يا ربي يا ربي يا لما قيم القيامه خلاص نمشي لذاك الخيرات اللي عايش فيها دوك في القبر، نمشي ندخل لها روحا وجسدا. وداك اللي عنده موائم، عنده امواج الفا ناقص ام امواج بيضاء، هذاك راه في حفره من حفر الجنه، تيقول يا ربي ما تقومش القيامه خلاص باش ما نتفضح قدام العشيره ديالي، وكانوا العشيره ديالي عارفين عليا بلا رانا راجل مزيان، وكانوا تايقين فيا، وغادي تفضحني قدامهم يوم البعث ويشوفوني ويقولوا هذا هو اللي كنا تنقولوا. راه تيقول يا ربي ما تبعثوش خلاص. شوف الله سبحانه وتعالى. حنا غادي نجيو دابا بلي غادي يتبعتوا داك اللي كان عايش في حفره من حفر جهنم، واللي غادي يتفضحوا يوم القيامه، هذاك يتفضح بالله راه كان مزيان وهو ما مزيانش، وكانوا تيشهدوا فيه بالله راه خايب وهو ما خايبش. المهم حنا غادي ندوزوا لمعادله البعث اللي غادي يتبعتوا فوق سطح السماء الدنيا، لان حنا غادي نتبعتوا فوق سطح السماء الدنيا. ها هما بلي غادي يتبعتوا فوق سطح السماء الدنيا. انا نطرقوا دابا لمعادله البعث. رابعا، معادله البعث تساوي النفس هي رجعت زائد امواج الفا كانت وبقات زائد الزمان اللي هو زمان يوم البعث يوم القيامه 50,000 سنه زائد الذات. الله يعيد الخلق، الله يبدا الخلق ثم يعيده، وهو الذي يبدا الخلق ثم يعيده. كما خلقنا في الحياه لاول مره كما غادي يعيد البعث ديالنا. اذا زائد بليز او موان ام مضروبه في العقل مضروبه في امواج بيضاء مضروبه في المكان مضروبه في الدماغ. ها هو هذه المعادله ديال يوم البعث. وبهذه المعادله يعيد الله خلق الانسان. بهذه المعادله ديال البعث يعود الله خلق الانسان كما بدأه من قبل. كما بدانا من قبل وجابنا لهذه الدنيا غادي يعاود الخلق ديالنا وهو اهون عليه، غادي يعاود الخلق ديالنا فوق سطح السماء الدنيا كما بدأه من قبل
وخلقه أول مرة كما خلقنا الله أول مرة في الحياة الدنيا. يعيده بلي تيعيده ويحيي العظام وهي رميم. تيحيي ديك العظام ديالنا بلي تيعاودنا تيحيي العظام وهي رميم. ثم تنشرها فوق سطح السماء الدنيا، ثم ينشرها فيكسوها لحمة، ثم ينشرها فيكسوها لحمة. هذيك الساعة اللي غادي ينشرها غادي يكسيها باللحم. ثم ينفخ في الصور، تأمر ذاك إسرافيل باش ينفخ في الصور، ثم ينفخ في الصور باش تخرج الأرواح، ثم ينفخ في الصور فتدخل الأرواح. بلي تنفخ في الصور هذيك الأرواح، هذاك الصور تيخرج ديك الأرواح، تيخرجها بحال تيدير تيهوت ولله المثل الأعلى. تنفخ في الصور ديك الأرواح تتخرج، تخرج من داك الصور فتدخل الأرواح إلى الأجساد. فين؟ في القبور. هذوك كل روح تتمشي للجسد ديالها، عارفه فين كاين، عارفه القبر ديالو فين كاين، وعارفه تيتبعوا اللين اللي تتمشي تدي حتى الجسد ديالها في القبر فين كاين الجسد ديالها. تنفخ في الصور كل روح تتمشي لعند الجسد ديالها، بحال النحل تتمشي للجبح، كل نحله تتمشي للبيت ديالها. ما كاينش الغلط، ما كاينش لانسيرتيتود، ما كاينش لانفينيمون بوتي، ما كاينش الخطا، ما كاينش العبات. كيما تيتمشي للنحل، والنحل راه ما تيشوفش بعدا، تيشوف غير بلي زون وتيجي وتيدخل لذاك ديالها، ما تدخلش لشي مجاوره. وراك عرفتوا ديك المسافه اللي بين البيت ديال هذه والبيت ديال هذه ما تعداش، ما تدخلش. هكاك الروح ديال الحجوجي ما غاديش تمشي عند الروح ديال خالد ولا علال ولا رحال ولا داك، غتمشي عند الحجوجي. القبر ديالو عارفه، راه بلي خرجت منه راه عرفاتو فين تدفع، عرفاتو فين دار، ومن البرزخ تدير. اذا بلي الروح تتمشي للجسد ديالها صافي. هذيك الساعه الله سبحانه وتعالى الارواح بلي تتنفخ في الصور، الارواح تتمشي تدخل في الاجساد في القبور. ومن ثم اي من القبور، ومن ثم يخرج الاموات من القبور. وان الله يبعث من في القبور يوم يخرجون من الاجداث كانهم الى طعام يفيضون. من ثم تخرج الاموات احياء. راه صافي كملهم الله سبحانه وتعالى، راه عاد الخلق، وراه نفخ في الصور، وراه نشر العظام وراه كسى العظام لحمه، وحيا العظام وهي رميم. صافي الانسان تعود. كما بدا اول خلق يعيده وعدا علينا، كما بدانا اول خلق نعيده. هذا قول الله سبحانه وتعالى، ماشي قول ديالي انا. كما بدانا اول خلق اي في الحياه الدنيا لاول مره نعيده، وذلك اهون عليه. تيعودنا يوم القيامه فوق سماء الدنيا، بلي تلحق الارض فوق سماء الدنيا. هذيك الساعه الله سبحانه وتعالى تتنفخ في الصور، وكل على قاس دابا الارض راه طالعه وتدور، غاديه فين؟ غاديه المستقر ديالها مع الشمس، غادي لفوق سطح السماء الدنيا. هذيك الساعه هي فاش قال الله سبحانه وتعالى: واذا الارض مدت والقت ما فيها وتخلت. غادي تمد فوق سطح الزمان، غادي تلوح داكشي اللي فيه وتخلى، غادي تلوح القبور. وهذيك الساعه اللي غادي تنفخ في الصور، هذيك الساعه الارض غادي تكون فوق سطح السماء الدنيا. غادي امر الله الملك اسرافيل باش ينفخ في الصور، وبلي غادي ينفخ في الصور غادي يخرجوا كل الارواح من داك الصور، وكل وحده تم غاديه لعند الجسد ديالها في القبر ديالها. كيما تيجي النحل وتيهوي الخليه ديالو، وكل نحله تمشي الجبح ديالها والبيت ديالها. تا الروح ما تغلط، ما كاينش الغلط عند الله سبحانه وتعالى، ما كاينش الخطا. اذا كل روح تمشي تما، والله سبحانه وتعالى. اذا هنا فين غادي نلحقوا؟ الى عندما ينفخ في الصور تدخل الارواح الى الاجساد في القبور. ومن ثم اي من القبور يخرج الاموات احياء. علاقاش كلشي كامل ليهم. جات النفس، وجات امواج الفا، وجات الزمان اللي هو يوم القيامه، وجات الذات ديال الانسان اللي لقاش عاودها الله سبحانه وتعالى، وحيا العظام وهي رميم، وكساها لحمه، والروح تزرعت. صافي ولا الانسان لقد جئتمونا كما خلقناكم اول مره بل زعمتم ان لن نجعل لكم موعدا. تيخاطب بهم الله سبحانه وتعالى غدا يوم القيامه فوق السماء السابع، تيخاطب به عباد: لقد جئتمونا كما خلقناكم اول مره بل زعمتم ان لن نجعل لكم موعدا وكما بدانا اول خلق نعيده وعدا علينا ان كنا فاعلين. صدق الله العظيم. اذا فيخرج الاموات احياء ويبعث الله من في الارض ومن في السماء، ما كاين دون استثناء. من في الأرض ومن في السماء يبعث العباد جميعا بدون استثناء. تيبعث الملائكة والشهداء والأولياء والصالحين وإبليس وآدم وحواء وذريتيهما من الجنة والبشرية جميعا، كلهم تيتبعثوا فوق سماء الدنيا.
يبعث العباد جميعا بدون استثناء، يبعثهم ويجمعهم، تيبعثنا وتيجمعنا، يبعثهم ويجمعهم غداة يوم اللقاء، يوم نلتقي مع الله فوق سطح السماء الدنيا في العلاء. يبعثهم غداة يوم اللقاء. لماذا تيبعثنا؟ باش لا كاع هادشي كلشي، لا تا هو خلقنا في الدنيا وعطانا المعادلات اللي نخضعوا ليهم، وتيستيقظنا وتنعسوا وتنموتوا وتيبعثنا. لاش؟ باش للعرض والحساب والعقاب والجزاء. اش كنتي تدير في الدنيا؟ اقرأ كتابك بنفسك، ها يوم العرض. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا. هذا الشيء كل شيء غادي يحضر، وإن كان مثقال حبة من خردل آتينا به وكفى بنا حاسبين. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة. لاش غادي يبعثنا الله فوق سطح السماء الدنيا؟ لأن سطح السماء الدنيا هي اللي غادي تكفى العباد كاملين، البشرية كاملة، الخلق كامل، حيوانات، حشرات، إنس، جن، ملائكة، فوق سطح السماء الدنيا. لأن فوق سطح السماء الدنيا تماك فين غادي يكون البعث، وتماك فين غادي يكون الحشر، وتماك فين غادي. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. كل شيء فوق سماء الدنيا. لأن لا تير اي اون ترانسلاسيون ريكتيلين اي يونيفورم بارابور او ريفيرونسيال دو كوبيرنيك. الأرض راه تدور وتطلع. لاش غادي طالعة؟ غادي طالعة سماء الدنيا، وبلي غادي تلحق سماء الدنيا غادي تحبس على الدوران، ما غاديش تبقى تدور حول الشمس. وهذيك الساعه الشمس غادي تلحق المستقر ديالها اللي هو باب سماء الدنيا، وغادي تبقى على فورس اكزيرسي بار لا تير بار لو سولي على لا تير. وتما غادي الشمس غادي تجر الارض وتجر القمر. كيفاش قال الله سبحانه وتعالى وجمع الشمس والقمر الى ربك يومئذ المستقر. فين غادي نتلاقاو معاه؟ غادي نتلاقاو معاه فوق سطح السماء الدنيا. الارض جايبه الثقل ديالها كيما قال الله سبحانه وتعالى اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها. غادي تخرج كاع داكشي اللي فيها. وخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها. هذيك الساعه غادي يكون حي وعارف مال هذه الارض علاش. وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها. ها اللي جرات في الساعه الفلانيه يا ربي، وفي الدقيقه الفلانيه، وفي المكان الفلاني، وفي الزمن الفلاني، وهذا لعبدك وهذا لعبدك وهذا لعبدك. الكاميرا خدامه، الكاميرا خدامه ديال الله سبحانه وتعالى اللي بدات الحياه. حنا دوك اللي ولات هذه الكاميرا هذه عاد ولينا خايفين منها. وعندك تشدني الكاميرا وراه الكاميرا ديال سيدي ربي كانت شاداك ملي دزتي في هذه الحياه وبدا خلق الله الحياه. السماء الدنيا راه هي الكاميرا عندنا هنا. السماء الدنيا علاقه هي مباشره مع الارض. كاع دوك الطوموبيلات اللي غاديين فوق الارض وداك التران اللي غادي وبنادم اللي تيتمشى فوق الارض كلشي شاداه الكاميرا ديال السماء الدنيا من الفوق. وجعلنا السماء سقفا محفوظا، وجعلنا السماء سقفا محفوظا شون كونسيرفاتيف، وزيناها بمصابيح وجعلناها رجوما محفوظه. وتتفيلمي كاع داكشي تيدوز فوق الارض. الطوموبيله غاديه من اكادير لمراكش شاده الكاميرا ديال السماء الدنيا. راه السماء الدنيا دايره بحال هكا بحال السقف. ودوك الطوموبيلات والانس عايش وداك الشيء اللي عايش كاع فوق الارض سواء داخل الارض الا وشاده الكاميرا. وهذيك الكاميرا تدخلنا حتى القلوب حتى الانفس وتتعرف اش في قلبك وتتعرف اش في دماغك. شوف الكاميرا ديال سيدي ربي، حنا عي كاميرا خلقها العبد ولينا خايفين منها. عندك تشدني الكاميرا واخاف من الكاميرا ديال سيدي ربي اللي ملي خلقتي في الحياه هو متبعك، هو تيصور فيك. إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. قلنا ويجمعهم غداة يوم اللقاء. علاش غادي يجمعنا غداة يوم اللقاء؟ للعرض والحساب والعقاب والجزاء. اشنو هو الجزاء هذا؟ بلي غادي يعرض الله الاعمال ديالنا، بلي غادي تعرضوا الاعمال ديالنا. اش غادي يدير هذيك الساعه؟ غادي يضع الموازين القسط ويعبر لك الحساب. هذا ثاني العقاب. يا الله اش كنتي تديري في الدنيا؟ يبدا يفضح فيك الله فوق سماء الدنيا، فوق السطح ديالها. ها كنتي درتي غفلتي هذاك ودرتي لهذاك، مشيتي عند هذيك ومشيتي عند الاخر وخنتي الاخر ودرتي الاخر، وكا كيبان شريط لحمين ودان. كاع داكشي اللي كنتي تديري في الخفاء وتقول عند راسك رانا خافي رانا ما باينش، كل شيء شريط. هذيك درتي معاه وهذاك درتي مع هذاك خنتي وهذيك درتي اسموه، وسديتي على راسك في البيت وبديتي تتفرج في الخوال الخاوي وتتفرج في المناكير وتتفرج كل شيء. هذاك الشيء غادي يبان كل شيء يوم لا تخفى منكم خافيه. يلا تعرض عيط الباليني. شوف شدك الكاميرا ديال سيدي ربي، شدك ما عندك فين تهرب.
يوم تجد كل نفس يوم نضع الكتاب فيقول يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. حتى حاجة ما يفلتها، كل شيء تشاريط تتنديز. أنا غادي نعطيكم واحد المثال، وهذاك المثال بسيط. بلي خرجوا دوك الفيديوهات ديال داك الفيديو ديال اللي تيسجلوا فيه ديك الكاسيطه الكبيره اللي كاينه بحال دايره بحال الكتاب بحال هكا وتسجلوا. تتشوف شي حفله ديال الزفاف ولا شي حفله، تتشوف راه واحد شاد الكارو الاخر داخل تيدير وبيتعب تعاودها ترجعها اللور. تتشوف كلشي هذاك الشيء اللي دار هذاك، راه فلان كان سكران، راه فلان كانوا تيضاربوا، راه هذاك شاد يطرو ديال الشراب تيشرب فيه، راه هذاك داير كتبو، راه هذاك تيدير كلشي تتعقب تعاود هذاك هكاك. إن كنا نسخو غادي تبان، ولكن تتبان غير صوره. هذا راه غادي يبينك لحم ودم، لحم ودم وحياة، وتمسخ قدام الله والله تيشوف فيك. فين بغيت تهرب؟ يا أين المفر؟ يلا أين المفر؟ وما تمسخيش قدام سيدي ربي سبحانه وتعالى. متي سكران غادي تبعث يوم غدا يوم القيامة سكران عند الله سبحانه وتعالى. يلا اش غتقول لي؟ يلا وما قدر الله حق قدره والأرض قبضته يوم القيامة والسماوات مطوية بيمينه. ما قدرناش الله حق قدره. تسحب هادشي على العباد. وراه شاد داك الكاميرا ديال سماء الدنيا، راه سماء الدنيا تتفيلمي فيك. لا دار لك الله سقفا انت بديت نكون حنا تحت السقف. راه لا فين تيديروا الناس هاد العباد ديال الله باللي خرعوا هاد الكاميرا ديال راه ربي لهم حالين بهاد الكاميرا باش ياخذها عين واعيه. تيقول شوف هما داروا كاميرا هذاك تجني الكاميرا ديال العبد. وراه شاد داك الكاميرا ديال الله علاش دارها ربي السقف؟ علاش باش تحكم الارض وكاع داك الشيء تيدور فوق الارض تتفيلمي هي السقف. وفين تيديروا الناس العباد هاد العباد اللي خرعوا الكاميرا تيديروها في السقف النيت باش تشدك. وهكاك سماء الدنيا راه دايره الله كاميرا تتشد كاع داك الشيء اللي دايز في الحياه دون لو طون تي دون لاسباس او في الزمان الفلاني وفي المكان الفلاني. الميش ديال دقيق. علاش هو قال لك الله سبحانه وتعالى يعلم ما في الصدور، يعلم سركم ونجواكم. يلا ايوا ها هو معنا حنا دوك. انا تندير في المحاضره وحدايا دابا وهو معكم اينما كنتم. ان كنتم ثلاثه هو معايا دابا تيتصنتوا المحاضره والملائكه تيتصنتوا المحاضره. ان قعد قوم يذكرون الله الا حفتهم الملائكه وغاشيتهم الرحمن. هو معنا دابا تيشوف فيا وتيشوف حجوجي، راه تيتقي في المحاضره وراه تيعاود في الناس وتيدير في الناس وربي تيباهي بيا الملائكه الحمد لله. هو معايا دابا وحاضر معايا، وهو يوجد في كل مكان على طول مساره وفي كل الاوقات. علاش؟ لان الله سبحانه وتعالى انكمش زمنه الى الصفر فلم يصبح له زمان، وانكمش فضاءه الى الصفر فلم يصبح له فضاء، ومع ذلك فهو يوجد في كل مكان على طول مساره، اي على طول مسار المكان وفي كل الاوقات. لا تاخذه سنه ولا نوم ولا تحسبن الله غافلا عما يعمله الظالمون. هو معنا دابا تيتصنت هو المحاضره، الملائكه راهم كاينين وكل شيء كاين الحمد لله، اللهم لله الحمد. ايش غادي نقولوا لي غدا يوم القيامه؟ غتقولوا لي صافي حجوجي راه ما قال لناش هذا الشيء، راه كتموا. انا لا كتمت هذا الشيء غدا يوم القيامه غادي يلجمني بلجام من النار او يقعدني في مقعد من النار. من اتاه الله علما وختمه. انا تنقول انا اللهم اني قد بلغت. انا عطيتكم معادلات اللي ما كاينش في الوجود سبحان الله العظيم، وشكون اللي علمتهم من لدن ربي سبحانه وتعالى. كما قال الله سبحانه وتعالى في القرآن آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علم. هذا اللي عطاني ربي سبحانه وتعالى هذا علم لدني، أي مباشرة تيعلموا لك الله سبحانه وتعالى. ويجمعهم غداة يوم القيامة للعرض والحساب والعقاب والجزاء فوق سطح السماء الدنيا في العلا. لأن السماء الدنيا السطح ديال السماء الدنيا هذاك السقف ديالها تيفيلمي فينا وتيصور فينا وكا كاميرا، والسطح ديالها الفوق اللي تنطلعوا تما يوم البعث. داكشي اللي فيلمات سماء السقف غادي تحطوه فوق السطح. كاع داكشي اللي فيلم السقف ديال سماء الدنيا غادي تحط له فوق السطح ديالها. يا الله لا تعزبوا عنه شيء. يا الله هو ربي سبحانه وتعالى قلت صاحبي عاد تسدي عليك البيت وتخبى وتبداي تشوفي في المناكر ربي ما تيشوفش فيكل. يا فين وليتي فين يا هذا العبد الضعيف. وكان الانسان اكثر شيء جدلا. في العلاء يومئذ وتمئذ. هنا بلي الحساب والعقاب والجزاء فوق سطح السماء الدنيا في العلاء. هذاك النهار أي يوم القيامة يومئذ وتمئذ يحيا ويعيش الإنسان فوق الصراط المستقيم. بلي غادي نوليو فوق سطح السماء الدنيا. كاين جوج انواع، داك اللي كانت عنده بلوس إيم في القبر ولات عنده بلوس إيم في البعث راه غادي تبعث فوق الصراط المستقيم واقف على رجليه قائم على رجليه رأسه إلى أعلى ورجليه إلى أسفل. وداك اللي عنده موائم في القبر ويوم البعث
غادي يتبعد تحت الصراط المستقيم، رجليه في الأعلى ورأسه مكبا ومكبا على وجهه، موريونتي. هذاك موريونتي غادي للجنة فرحان مع راسو. راه وتيوليو دوك العينين تيوليو هنا في وسط الراس، لأن ما تبقاش دير في السماء الدنيا بحال، تيوليو لك العينين في وسط الراس، لأن من هنا تشوف الخيرات ديال السماء الدنيا، ديال السماء السابع، سدرة المنتهى كاين فيها، راك تشوف فيها بعينك فرحان. وراه الاخر اللي الراس لتحت راه ولاو لي تا هو العينين هنا، وتيشوف في الجحيم، تيشوف العين الحامئه، تيشوف النيران قاديه، وتتشابح ليه بحال هكا، بغات تجرو عندها. العينين ولاو هنا الوسط، لا ما تيبقاوش العينين في البلاصه، يوليو هنا على قاس الراس مكب، تيوليو العينين، والراس اللي فوق تيوليو العينين هنا في هذه البلاصه هذه، في هذه الصلعه، في هذه حجوجين ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي يوليو العينين ديالو هنا في الصلعه هذه، هنا في الصلعه ديالي، ونعود نشوف الفوق. يا ربي نشوف الفوق ان شاء الله باذنك ومشيئتك ورضاك. قال لك الله سبحانه وتعالى: ما جعلت فيكم علمي الا لكي لا اعذبكم، كلا على العلماء، انما يخشى الله من عباده العلماء. وقال العلماء: ما جعلت فيكم علمي الا لكي لا اعذبكم. الحمد لله ما غاديش يعذبني سيدي ربي، لان حبني ودار فيا هذا العلم هذا، وانا تنبلغ فيه العباد ديالو. قلنا يومئذ وتمئذ، اي يوم القيامه. وتمئذ فين؟ يومئذ هي يوم القيامه، وتمئذ هي فوق سطح السماء الدنيا. يحيا ويعيش الانسان فوق الصراط المستقيم. نوعان: كاين اللي غادي يعيش فوق الصراط المستقيم هو اللي عنده بلس إيم، وكاين اللي غادي يعيش تحت الصراط المستقيم هو اللي عنده موان إيم. وهذاك اللي فوق الصراط المستقيم غادي يبقى قائما على قدميه هكا، والراس ديالو غادي يوليو العينين هنا في الوسط ديال الراس ديالو، غادي يوليو يشوفوا الفوق، يبقى قائما على قدميه، ويبقى قائما على قدميه. والاخر مكبا على وجهه ويبقى قائما على قدميه، اي داك اللي فوق الصراط المستقيم غادي يبقى واقف على رجليه، والراس ديالو الفوق والرجلين ديالو لتحت. او مكب داك الاخر اللي غادي يكون تحت الصراط المستقيم اللي عنده موائم غادي يبقى مكبا على وجهه الى ان ينتهي يوم البعث ويوم القيامه، والمقدار ديالو 50,000 سنه. هذاك غادي يبقى واقف على رجليه 50,000 سنه، ولكن مسارع مع راسو، راه عارف فرحان مع راسو بالنتيجه، مبشر بالنتيجه. وهذاك الاخر غادي يبقى حتى هو مكبا على وجهه، الراس لتحت والرجلين الفوق، 50,000 سنه اللي غادي يبقاو. شحال من القرن؟ 5000 قرن ياك؟ 50,000 سنه. 50,000 سنه، 5000 قرن اللي غادي يبقى. 5000 ولا ما عرفت. القرن فيه 100 سنه. فيه 100 سنه، هذه 100. اذا هي بحال قلتي 500 قرن، 500 قرن. اذا هنا بلي غادي تكمل الى يوم القيامه، بلي غادي يكمل يوم البعث 50,000 سنه، هنا غتجي معادله الخلود. خامسا معادله الخلود غادي ندوزو عليها، هي تتعود معادله الخلود، وتتكون كذلك من النفس زائد امواج الفا زائد الزمان زائد الذات بليز او موان، تاهي بليز او موان ام ايد، هاد الخطره ليد وهو المطلق، ايديال ليديال وهو المطلق. اذا هنا ولات بعد ما كانت ام ولات دابا ايد، لان دخلنا في الخلد، دروك هذا هو الخلد. ليديال هو الخلود، بليز او موان ايد العقل زائد امواج بيضاء زائد المكان. اشنو هو المكان؟ وهو الجنه او جهنم زائد زائد الدماغ. غادي يقول هنا الانسان غادي يكتمل، غادي يرجعوا ليه كاع دوك لي زيليمون العناصر ديال المعادله. وبهذه المعادله، بهذه المعادله ديال الخلد، وبهذه المعادله يدخل الله الانسان الى الجنه. شكون اللي غادي يدخل الجنه؟ داك اللي عنده بلس ايد هو اللي غادي يمشي للجنه، اللي كاين فوق الصراط. وشكون اللي غادي يدخل جهنم؟ داك اللي عنده موائد اللي كاين تحت الصراط، الى الجنه او الى جهنم غداة يوم الخلود. وهذا يوم الخلود. شنو هذا يوم الخلود؟ نعطيكم التعريف ديالو. يوم الخلود وهو يوم مطلق له بدايه وليست له نهايه. هذا اليوم ديال الخلود هو يوم مطلق له بدايه وليست له نهايه، له بدايه في الجنه وله بدايه في جهنم، وليست له نهايه في الجنه وليست له نهايه في جهنم. والمقدار ديالو شحال؟ هو 1,050,000,050,050 مضروب في عدد لا منتهي من السنين. وفي ذلكم اليوم المشرق، هذا اليوم تيكون مشرق في الجنه وتيكون مظلم في جهنم. وفي ذلكم اليوم المشرق في الجنه والمظلم في جهنم يخلد الانسان في النعيم او في الجحيم. الا كان في الجنه راه غادي يخلد في النعيم، الا كانت عنده بليس ايد راه غادي يخلد في النعيم، والا كانت عنده موائد راه غادي يخلد في جهنم في الجحيم والى الابد.
هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون، صدق الله العظيم. وفيما يلي مشاهدي الأعزاء أطرح عليكم هذه الأسئلة الميتافيزيقية للإجابة عنها من لدنكم في نهاية المحاضرة، مصحوبة بتعليقاتكم على موضوع المحاضرة. وتلكم الأسئلة هي كالتالي: أولا، لماذا خلق الله العرش؟ ثانيا، لماذا خلق الله الماء؟ ثالثا، لماذا خلق الله الكرسي؟ رابعا، كم تبلغ سرعة الروح حين الموت وهي تغادر الجسد إلى البرزخ؟ خامسا، كم يبلغ ارتفاع الأسطوانة الثلجية التي تمتد من العين الحميئة في الأسفل إلى سدرة المنتهى في العلاء؟ خامسا، ما هو دور سدرة المنتهى والعين الحميئة خلال الحياة الدنيا وخلال الحياة الآخرة؟ سادسا، ما هو دور أمواج ألفا وأمواج بيتا خلال الموت؟ راكم عارفينها، شرحناها لكم، هذه غتجاوبوا عليها. وفي انتظار أجوبتكم المفضلة أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وأستغفره لي ولكم وللبشرية جمعاء، ذرية آدم وحواء، رجال ونساء، وندعوه أن يرفع عنا هذا البلاء ويصرف عنا هذا الوباء ويكشف عنا هذا الضر وهذا الداء المستعصي الشفاء، وأن يجعل له التلقيح دواء ويقضي أمره الذي جاء به هذا الوباء، وما ذلك على الله بعزيز. أقول قولي هذا وإلى اللقاء إن أذن الله بالبقاء.